السبت 1 يناير 2022، أو السبت 1/1/2022، أول يوم في الأسبوع من أول يوم لأول شهر في السنة 2022. بنتمنى يا رب تكون سنة سعيدة. طبعا ما كانش ينفع نفوت النهاردة إلا لما نتقابل مع حضراتكم ونقول لكم تاني سنة سعيدة، أجمل متابعي كنوز عربية. وما كانش ينفع نتكلم النهاردة مع بعض عن أي حاجة غير السعادة. دايما لما بنيجي نتكلم مع بعض أو بنتمنى لبعض عيد أو سنة أو غيره، أو بنهني بعض بنقول سنة سعيدة، عام سعيد، عيد سعيد، زواج سعيد، خطوبة سعيدة. بنتمنى لكم تقضوا أجازة سعيدة، بنتمنى لكم تقضوا وقت سعيد، أحلام سعيدة. ليه دايما بنقول على الحاجة سعيدة، أو بنتمنى لبعض إن الحاجة دي تكون سعيدة؟ ليه مفيش كلمة تانية نقولها؟ هي دي الكلمة اللي احنا دايما بنقولها، لأن الإنسان دايما بيعيش يدور على حاجة واحدة بس في حياته كلها، بيدور عن السعادة. زي ما بيقولوا السعادة عملة نادرة، الإنسان مش بيلاقيها بسهولة. أكتر الناس بتقضي حياتها كلها تقريبا، مش أكتر الناس، ده غالبية الناس إلا نادرا، بتقضي حياتها كلها تدور عن السعادة، مش عارفة تكون سعيدة. مع إن الموضوع بسيط جدا. نلاقي فين السعادة؟ جوانا. السعادة جوه قلبك انت وبس، جوه قلبنا احنا، جوانا احنا لو دورنا جوانا وقدرنا بشوية حاجات بسيطة هنلاقي السعادة، بدل ما نفضل طول عمرنا ندور عليها ونقول احنا مش لاقيينها. السعادة قدامنا وبين ايدينا وجوانا، بس احنا اللي مش عارفين نطلعها او مش عارفين نخلي نفسنا سعداء. ايه هي السعادة؟ السعادة هي شعور بالارتياح والرضا عن كل حاجة ربنا كتبها لك. نعمة، الرضا فعلا نعمة. لما بترضى عن الرزق، بترضى عن رزقك، بترضى عن حياتك، بترضى عن كل ربنا قسمه لك، بتحس بالسعادة، بتبقى سعيد، لأن الرضا ده نعمة من ربنا. اللي ما بيرضاش بحياته، ما بيرضاش برزقه، ما بيرضاش اللي ربنا قسمه له، ده بيتعذب طول حياته. ربنا بيكون مسلط عليه نفسه انه عاوز يكون الاحسن، الاغنى، الاجمل، الاصغر، كل حاجة عاوزها يبقى هو. طبعا ده ما ينفعش، لان ربنا مقسم الارزاق زي ما بيقولوا كل واحد ورزقه، كل واحد له رزقه. ربنا كاتبه له. ربنا كاتب لحد يكون غني، حد تاني يكون لا منصب، حد تالت يكون حياته افضل، او يعني عنده اولاد، حد تاني. فكل واحد له رزقه في الحياة. احنا لازم نرضى عن ده، نقتنع بده. ساعات كتير قوي بنلاقي ناس على قد حالهم او غلابة جدا، ولكن بنلاقيهم سعداء، دايما بيضحكوا، دايما فرحانين. بنيجي نقول ازاي دول سعداء؟ علشان دول راضيين باللي هم فيه، علشان هم عارفين ان حياتهم كده، ربنا كاتب لهم كده. يسعوا للرزق وكل حاجة ويجتهدوا، ولكن برضا عن اللي ربنا قسمه لهم. السعادة زي ما قلنا هي شعور ارتياح ورضا بكل شيء ربنا كاتبه لك. السعادة كمان ان انت بتعمل شوية حاجات بسيطة بيها بتحقق السعادة لنفسك وللي حواليك. ايه هي؟ ان انت تعبد ربنا، تصلي صلواتك في وقتها، ان انت تبتسم حتى لو لوحدك، حتى لو لوحدك ابتسم، ابتسم لنفسك. حاولي الصبح تصحي من النوم تبص لنفسك في المراية، تقولي لنفسك صباح الخير، علشان تسعدي نفسك، تبتسمي في وجه نفسك. بعد كده تقدري تخلي كل اللي حواليكي وكل اللي في البيت سعداء. الكلام ده للمرأة بالذات، لأن المرأة هي كل المجتمع مش نص المجتمع. عشان تقدري تسعدي أولادك وتسعدي زوجك وتسعدي كل اللي حواليكي في البيت، لازم الأول تسعدي نفسك.
ابتسمي لنفسك واتكلمي معاها، وكذلك الرجل. حاولي تعملي أو نحاول كلنا يعني نعمل حاجة تفرح أهلنا، تفرح اللي حوالينا، حاجة بسيطة قوي. بس في الأول نفرح نفسنا، في الأول كل واحد فينا يفرح نفسه. يعني إيه؟ يعني يحاول يتكلم مع نفسه، يصحى من النوم الصبح يقول صباح الخير لنفسه في المراية، يرضى عن حياته، يعمل أي حاجة بيحبها الصبح، إن شاء الله حتى لو يشرب فنجان قهوته وهو بيسمع موسيقى حلوة وهو قاعد مسترخي، هيبقى طول اليوم سعيد، فهيعرف يسعد اللي حواليه. ويعمل كمان حاجة تفرح أهله، يعني يبتسم في وشهم، يقول لهم كلمة حلوة، لأن الكلمة مفتاح الجنة في كلمة. الكلمة الحلوة لها تأثير السحر، هنتكلم عليه بعدين. لكن احنا نحاول نعمل حاجة تفرح أهلنا. ايه كمان؟ نخلي دايما وجودنا بين أصحابنا وجود مرح، وجود مبتسم. يعني ايه؟ يعني مش هكون فاصل كوميدي، ولكن احاول ان انا اكون معاهم، ما اشتكيش على طول، ما اقولش دايما منين، ما اقولش دايما لا ده انا تعبان، لا ده. حاول ان انت وانت قاعد معاهم تكون مصدر للبهجة وللسعادة، بانك دايما تحمد ربنا، دايما تقول لهم عن الايجابيات، دايما تقول لهم عن الحاجات الحلوة. نحاول كمان في الايام اللي احنا فيها دي محتاجين جدا للدعم وللطبطبة. ايوه، محتاجين نطبطب على نفسنا، محتاجين ندعم بعض، محتاجين ان احنا نسأل على بعض. بمعنى ايه؟ مش لازم استنى ان صاحبتي هي اللي تسأل عليا او قريبتي هي اللي تسأل عليا. طب ما انا اسأل عليها. طب ما هو في ناس كتير ساعات ما بيقوليش كل سنة وانت طيبة، بس انا بحاول وابادر ان انا اقول لهم الاول. دي بتفرق معاهم كتير. دي ممكن تخليها صديقتي او صاحبتي وهي قاعدة لوحدها، او وهي قاعدة تفكر في اي حاجة، تلاقيني بكلمها بقول لها كل سنة وانت طيبة، وهي زعلانة من اي موقف بتفرح جدا، بيبقى عندها الشيء ده غالي جدا. مجرد اني ببعت لها رسالة او مجرد اني بسأل عليها، ما بعملش اي حاجة، ما ببذلش اي مجهود، وما بصرفش اي فلوس. لازم نحاول ان احنا نطبطب على نفسنا، وبعد كده نطبطب على بعضنا، نطبطب على قلوب بعضنا، عشان احنا في ايام فعلا محتاجين لكل الدعم لبعض. ولازم لما نيجي نتكلم زي ما قلنا مع حد، نتكلم كلمة لطيفة، كلمة حلوة تفرحه، رسالة جميلة. يعني مثلا لو شفت صديقتي او لو شفت زميلتي في الشغل الصبح، اقول لها صباح الخير، انت شكلك النهاردة الحمد لله احسن، ده انت النهاردة هدومك شيك، لا ده انت النهاردة البرفان اللي انت حاطاه ده حلو. ده هيفرق معاها كتير، صدقوني هيفرق معاها كتير جدا. لما تقولي لها انت شيك النهارده، او انت برفانك حلو النهارده، او انت جايه وشك منور النهارده، دي هتفرق معاها كتير. فلازم دايما نكون لساننا مصدر للكلام الحلو، علشان نقدر ان احنا بعد كده اول ما هنقول كلمه حلوه لصديقتنا او زميلتنا في الشغل او لاهلنا او لمعارفنا، بعد كده هنقدر نتعامل معاهم بكل سهوله وسلاسه، وهيحبوا كمان ان هم يتكلموا معانا. ولازم نعبر عن مشاعرنا، بمعنى اني ما اكونش مثلا عاوزه اقول لصاحبتي حاجه حلوه، او عاوزه اقول لحد من اهلي حاجه حلوه وافضل كاتماها جوايا. ليه؟ طب ما اعبر عن مشاعري، اقول لها انا مبسوطه عشان انتي عملتي كذا، او انا فرحانه بيكي لان انت سالتي عليا النهارده، او ما كانش المفروض تعملي معايا كده لاني زعلانه منك. فهتعمل لك خاطر، هتعمل لك خاطر عشان انت دايما كويسه معاها. حاولوا تعبروا عن مشاعركم باسلوبكم، ويا ريت يكون اسلوب حلو ولذيذ، يكون اسلوب راقي في التعامل، لان كل ما بترتقي باسلوبك كل ما بترتقي بادميتك. كمان آه حاجه لذيذه قوي بتعمل بهجه وسعاده لنا احنا، لما تكون بتحب الشوكولاته حاول تاكل الشوكولاته اللي انت بتحبها. يعني حاولي تشربي قهوتك تاكلي معاها حته الشوكولاته اللي بتحبيها، صدقيني دي هتفرق معاكي كتير، هتفرق معاكي كتير. نحاول كمان نستمتع بالجو اللي حوالينا، يعني نحاول دايما نكون في الشمس والهواء،
ده هيفرق معانا، هيفرق معانا كتير. كل ما بنقعد لوحدنا بنقفل على نفسنا اوضتنا او بنقفل على نفسنا بيتنا، ومقفلين شبابيك ومقفلين بلكونات ومقفلين كل حاجة وقاعدين لوحدنا، ده بيعمل احساس سلبي جوانا، بيخلينا دايما مش راضيين، مخلينا دايما حاسين ان احنا ناقصنا حاجة. لا، نحاول ان احنا نفتح شبابيك البيت، يدخل الهواء وتدخل الشمس، نحاول نقعد في الشمس وفي الهواء، حتى لو ناخد فنجان الشاي بتاعنا او كوباية الشاي بتاعتنا في البلكونة. مش لازم ننزل نقعد في نادي او ننزل نقعد في كافيه غالي او كذا او كذا، مجرد انك تطلع في بلكونتك او لو حتى على سطح البيت ومعاك كوباية الشاي وتقعد تشربها وتتفرج على الجمال وتستمتع بالشمس الجميلة والهواء وتشوف الناس رايحة جاية، ده هيفرق معاك كتير طول اليوم. كمان لو عندنا أطفال، نحاول نلعب مع أطفالنا. اللعب مع الطفل بيخليك سعيد، بيطلع الطفل اللي جواك. ولما تبقي ماما وعندك أطفال، ما تحاوليش دايما ان انت تقولي لهم اعملوا كذا ما تعملوش كذا، ده غلط ده صح، ودايما تعنفيهم ودايما تزعقي لهم ودايما. ايوه انا عارفة ان بيبقى صعب عليكي، انه يعني دايما مضغوطة، دايما الولاد بيدلعوا عليكي اكتر، دايما انت قاعدة معاهم في البيت، بتبقى مشاعرك من ناحيتهم طبعا حلوة لان انت مامتهم، لكن مش بتعبري عن ده. حاولي انك تلعبي معاهم ولو 5 دقايق كل يوم، ده هيفرق معاكي كتير، هيطلع الطفل اللي جواكي وهيطلع الطاقة اللي جواكي. هتحسي تاني ان انت طفلة، هتحسي تاني ان انت صغرتي، هتطلعي كل حاجة كانت جواكي وكان نفسك تعمليها وانت صغيرة ومعرفتيش. وكذلك الأب. عايزين كمان نتعرف على ناس جديدة، ويبقى لنا اهتمامات جديدة، ناس جديدة بس مش أي حد. لما نلاقي حد، لما الاقي صديقة لي على الفيس تكون فعلا صديقة وتكون فعلا مشاعرها من ناحيتي كويسة وتكون فعلا بتسأل عليا، تكون فعلا بتحبني، ما تهربش منها. ما حاولش ان انا دايما ابعت لها او تبعت لي رسالة احاول ما اشوفهاش. لا، ليه؟ ابعتي لها انت كمان رسالة، اسألي عليها، اتعرفي عليها. ويا سلام لو كانت انسانة راقية في تعاملاتها وفي اسلوبها، ده هيفرق معاكي كتير وهيأثر على شخصيتك كتير. نحاول دايما يكون لنا اهتمامات، ما نجيش نقول لا خلاص بقى انا كبرت، انا لسه هتعلم، انا كبرت بقى خلاص انا لسه هعمل. لا، ليه؟ الانسان بيفضل يتعلم لغاية ما ربنا يريد وينهي عمره، بيفضل يتعلم. حاولوا دايما تتعلموا حاجة جديدة، حاولوا تشوفوا الهوايات اللي عندكم ايه وتحاولوا ان انتوا تمارسوها. اكتشف مواهبك اللي جواك وحاول انك تخرجها وحاول ان انت تمارسها. مثلا يعني في ناس دايما تقول احنا كبرنا، احنا خلاص بقى، احنا لسه هنعمل، احنا لسه هنتعلم. لا، ليه؟ ده غلط كبير. ايوه، اكتشفوا مواهبكم. وبدل ما نقعد يعني بعض الناس بتقعد تحسد، بتقعد تحقد وبتقعد، لا، بدل ما تقعد تحسد وتحقد على الناس اللي حواليك، شوف ايه الحاجات الكويسة اللي جواك وخرجها. حاول تشوف المواهب اللي جواك الكويسة، الإيجابيات اللي جواك كويسة، وحاول تعمل الحاجات اللي تخليك زي البني آدم اللي انت بتحقد عليه ده. صدقوني لو دورنا على الحلو اللي جوانا والمواهب اللي جوانا واستغليناها فعلا وحاولنا نخرجها، هنبقى أحسن بكتير من الناس اللي احنا بنقعد ساعات نحسدهم. كمان نحاول نقرأ قصة، نقرأ رواية، نسمع حتة مزيكا حلوة، نسمع أغنية قديمة حلوة، نتفرج على فيلم كوميدي قديم من الأفلام الجميلة اللي كان فيها الطيبة واللي كان فيها الشياكة واللي كان فيها الجمال واللي كان فيها الرقي. نحاول ننقي عينينا وننقي ودنا من كل اللي حوالينا أو من بعض اللي حوالينا سلبي اليومين دول، من الحاجات السلبية اللي حوالينا اليومين دول. وأهم حاجة وأحسن حاجة هتخليك دايما سعيد إن أنت كل يوم تقرأ شوية من القرآن الكريم أو تقرأ آية من القرآن الكريم، بعض آياته، ده فعلا هيحقق لنا السعادة. وفي نهاية الفيديو بنقول لكم كل سنة وحضراتكم طيبين، وبنتمنى لكم دايما السعادة وعام سعيد وأيام هنية مع كنوز عربية. كانت معكم جيهان العوضي.